السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. البنات، في هذا الفيديو هذا بغيت ان شاء الله قبل ما نبدا معكم الهضرة اللي بغيت نستشر معكم فيها، بغيت نوريكم بعض الحويجات اللي كنخدمهم. مثلا بحال في الاول تاع الفيديو كان peignoir ديال واحد البنية صغيره، سمحوا لي راه صوتي ضربني البرد. هادو يزور ديال ال bébé، هذا فريش ديال واحد ال bébé. انتم كيف كتشوفوا يعني اشكال متنوعة، اللي بالطرز، اللي بالدونتيلات، اللي كل حاجة وباش كنخدموها. نتمنى انه هاد الخدمة تنال الاعجاب ديالكم. هنايا واحد ال nappe كنت صايبته لواحد الصديقة ديالي، صايبته ليها cadeau، دارت معايا واحد الخير وصايبت ليها un petit cadeau. هنايا كيف كتشوفوا peignoir ات ديال الكبار، واخا التصويره جات مقلوبة ولكن راه باينة. كنديروهم بالسميه، كنديروهم بالطرزه، بالتاج، باش ما بغيتو، يعني اي موديل بغاتو ال cliente، كيف ما تشهاتو كيف ما بغاتو. الالوان كذلك ونيتر كتختار اللي بغات، كنديروا ليها داكشي اللي يجي ليها على ذوقها واللي يعجبها. والحمد لله ال client ات ديالنا كلهم كيمشيو مرتاحين وكيمشيو عاجبهم الحال وفرحانين، وكيصيفطوا لينا التصاورات ديال داكشي ملي كيفرشوه، وكيصيفطوا لينا audio ات، يعني كيشكروا الخدمة. الحمد لله بنعمه وفضل من الله كتكون الاعمال ديالنا الحمد لله ميسرة وكتنال الاعجاب ديالهم، ما عمر ربي ما حشمنا مع شي حد. نتمنى ان هاد.